التنفس. فترة السمنة اللي مريت فيها لأنه وصلت الكتلة عندي فوق 50، كنت أعاني من مشاكل في عدة أمور، منها الاختناق والشخير وضيق النفس لا سيما أثناء النوم. حقيقة الدكتور قال لي أنت يا جاسم تتعرض إلى غيبوبة لحظية، فكانت هالعبارة بالنسبة لي كبيرة جدا. لذا نعمة التنفس ولله الحمد نعمة عظيمة جدا. العديد من الأفراد استخدامهم في عملية التنفس لا يتجاوز 30% من الطاقة أو القدرة اللي في الرئتين، ففي هناك 70% من القدرة من الرئتين قد يكون احنا ما نستخدمه، قد يكون خامل. فالتنفس بالطريقة الصحيحة اللي يراها الأطباء بحيث ان احنا نستفيد من الرئتين بصورة صحية. 70% اللي هو ما نستخدمه، جميل اني اتواصل مع الطبيب الخاص بالتنفس او طبيب الصدرية او الطبيب اللي طبيب الأسرة في معرفة الطريقة السليمة والصحية للتنفس. وللتنفس حقيقة على حسب إفادته لي أمور كثيرة وفوائد كثيرة، من ضمنها يرفع عندك المناعة، يعطي الدم الكمية الكافية من الأكسجين، يساعد على حرق السعرات الحرارية والتخلص من الوزن الزائد والدهون أو تقليل الدهون في جسم الإنسان. حقيقة التنفس يساعد على يعني إعطاء نفسية وحالة استرخاء عميقة جدا، يساعد على النوم، يساعد على صفاء الذهن. للتنفس حقيقة فوائد عديدة جدا. أنا أشكر الدكتور على أنه أفادني فيها، وبإمكان الجميع أنه يطلع عليها. فيقوي أيضا المناعة، يعطيك مناعة للجسم لا سيما ضد الأمراض اللي تحيطنا، وأتمنى الصحة للجميع.